Première fois كي رحت جوزت تما كنت شوية مشوقه، بصح صبت غير دراري، صبت غير صغار، غير انا واحد، انا شوية كبيره. هذه يعني من دور كي يحسبوني c'est un parent d'élève. بدات هذيك تصفق، قلنا les parents d'élèves ما يدخلوش، وانا بال cartable قلت je suis une élève. بدات تباسيني، ما تقدمتني المدير وكاع، ومن بعد بدينا نجوزو، يعني جوزنا امتحان normal، بصح ما جبتوش la première année، من بعد عاودت الثانيه. صح، نذكر انه انت لما درستي في السنة الاولى قلت لي انه فزتي بالجائزة الاولى. إيه، سنة اولى تاع محو الاميه. تاع محو الاميه. ايه هذيك، ومن بعد وليت يعني نقرا الحمد لله، وراو لي ولادي شوية سمات صعوبات شوية في الرياضيات، فيزياء وهذيك شويه.